وهي لا تزال تتقدم إلى الأمام بإدارة فضيلة الشيخ عبد الوحيد الحليمي الندوي المدير الحالي للجامعة، فأطال الله عمره وتقبل خدماته الجليلة في تقديم الجامعة وترقيتها. وأخيرا لا آخرا أتقدم بالشكر الجزيل عن الطلبة والمسؤولين عن الجامعة إلى ضيوفنا الأفاضل على ما قمتم برحلة طويلة وتجشمتم من مشاق السفر ومتاعبه وأتحتم لنا فرصة ذهبية، فجزاكم الله خير الجزاء في الدنيا والآخرة، ونرجو أن صلتكم وعلاقتكم بالجامعة ستزداد توسقا على مر الأيام، وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يتقبل خدماتكم وتضحياتكم الجبارة التي تقدمونها لخدمة الإسلام والمسلمين، وأن يمن عليكم بدوام الصحة والعافية ويجزيكم أحسن ما يجزي به عباده الصالحين في الدنيا والآخرة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أخوكم في الله محمد رضوان خان الندوي، سكرتير للجنة التنفيذية لجامعة كاشف العلوم الإسلامية بأورنغاباد مهاراشترا. بعد ذلك التمس من محمد أسلم خان أن يأتي على المنصة ويتكرم ويستقبل ضيفنا بشهادة كلمات الشكر والتقدير. وستنتهي الحفلة إن شاء الله تعالى بدعاء رئيس هذه الحفلة الأستاذ محمد نسيب الدين المفتاحي. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وقلبا شاكرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.